لكم واش ما كتبانش لكم، mais غادي ندوي حيت مشى عليا الحال. هاد ال vlog هذا غادي يكون a weekly vlog، so دوزو معايا السيمانة كامله، اثنين، ثلاث، الاربعاء، الخميس، الجمعه، حتى نهار الحد. اي حاجة درتها، لا فاش غادي نمشي ل uni، فاش غادي نخرج مع بنات ولا anything، غادي نوري لكم في ال vlog. هادشي اللي درت غادي يكون في هذا ال vlog، و I hope يعجبكم الفيديو و I hope يكون عجبكم الفيديو اللي قبل. Bye bye، نتلاقاو في ال cours. My phone, oh yeah, this is اليوم فقت الصباح، ما كانش عندي صباح عامر، ما كنت قارية حتى 2. مشيت ورجعت، كانت عندي méthodologie de travail universitaire، صافي. ودابا واحد شوية غادي نتغدى، après غادي نخرج وصافي. المهم كملوا معايا ال vlog كامل. I'll let you in again. Des coups de poing, des coups de sang. Allez Nathan! C'est pas fini. Chanter les le verre et أنا نغني وانت حبيبي غير غني. Encore une dernière fois. On a fêté. Dernière fois. À l'amitié, l'amour, la joie. Hi، صباح الخير، صباح النور. I hope تكونوا صبحتوا مزيان، يكون دازت عندكم سيمانه زوينه، كان عندكم شي exam تكونوا دوزتوه مزيان، الا ما كان عندكم والو تكونوا مرتاحين من المهم بركة من هاد الهضره. بديت ال vlog البارح اللي هو كان نهار اثنين، واليوم الثلاث، غدا الاربع ما قاريينش، so غادي نديرو شي خرجه انا والبنات اللي معايا في الدار. قلنا كراه اي شهر غادي نديرو شي activité كيما بغات تكون، كيما بغات تكون، مود مراكشي، لا، كيما بغات تكون. نختاروا شي حاجة اللي غادي نديروها، وغادي اللي بغاتها شي وحده، المهم كل مرة وحده تختار ونتفقوا ونمشيو نديروها في كل شهر. وهاد الشهر اختارينا patinage. انا فايته déjà دايره، ولكن فيما كنديرو كيعجبني، كنبغي ندير ال patinage. و by the way راني كنعرف ليه. نتغدى كما كتعرفوا، المسيرة الخضراء غادي تكون، المهم غتكونوا شفتوا الفيديو مورا المسيرة الخضراء، so راه داك النهار كانت المسيرة الخضراء. داكشي علاش ما قارينش. واليوم كان عندي normalement نهار عامر، ولكن ما قريتش، ال prof ما جاش. واخا كان عندي واحد ال cours اللي كنت باغا نديرو اللي هو ال modelage. كنت باغا نوريكم داكشي اللي كنقرا وداكشي، mais ما كتبش. مرة اخرى باقي غادي ديروا معايا بزاف ديال ال vlogs اللي غادي ندوركم في uni، les cours اللي كنديرو ديال peinture، dessin وال modelage، اي حاجه، mais ما كتبش هاد المره. مرة جاية ان شاء الله نكون كنصور vlog ونكون نيت في نهار الثلاث ونوريكم كلشي. يمكن غادي نمشي نتقيد في la salle، يمكن، مازال ما عرفتش واش نمشي ولا لا. نتغدى، نجمع بيتي مرون، المهم خلي داكشي مستور. وموراها هاد غادي نشوف شنو ندير، واش نخرج ولا غادي نمشي نتغدى ولا غادي نمشي نتقيد في la salle، حيت صافي عييت بهاد الجلسة في الدار. هادشي اللي كاين، وكملوا معايا ال vlog و love you. I know you are falling in love with me. هذا هو الغدا ديالي، ما فيه اللي طيب. درت الطون بمطيشه في الخبز وكوكا وصافي. انا by the way ما كيعجبنيش نشرب في كاس الزاج، ضروري خاصني نشرب في هاد الكاس. ودابا غادي نتغدى. هاي enfin غادي نمشي نتقيد في la salle. Enfin صفقوا عليا، يلا كنتسناكم. انا فرحانة حيت غادي نمشي نتقيد في la salle، حيدت العكز وحيدت الفلوس. المهم this is my outfit. Après I think غادي نخرج، ما عرفتش، المهم نمشي نتمشى ولا شي حاجة و صافي. تقيدت في la salle enfin. When you were younger, you didn't see things quite the same as you do now. But now you're older, you find that sometimes you wish you had stayed a clown. Never ever knowing whether you're coming or going. And right now. Hi، انا يلا دخلت للدار، تعشيت وغسلت وجهي ودرت my skin care، ودابا غادي نعس باش غدا غادي نفيق. يمكن غادي نمشي للحمام، يمكن لا، ما عرفتش، على حسب واش فقت بكري ولا لا. وغادي نمشيو نديرو new activity، يمكن غادي نديرو patinage ان شاء الله. تصبحوا على خير. المهم انا لا ساليت هادشي اللي كان عندي واحد الخدمة في ال peinture، عطانا باش نديرو شوية l'aquarelle، نتعلمو les techniques ديال l'aquarelle. That sounds like Ray's idea. But hey, let's not get down about being a clown or running away from town because you eat so well. Friends can tell. خليها غنركبو في بلاصتو. لا، ما قد ما دخلش وقيلا. Whether you're داخل. داخل. انت ياك. And right now, that sounds like Ray's idea. Maybe you smoke too much and you drink too much. But as long as you can get back to home base, well, that's fine by me. And that's fine. Hi، ما هدرتش معكم I think من البارح. اليوم الاربع، غير باش تكملوا معايا ال vlog بكل نهار شنو هو اللي كنكون كنهضر معكم فيه. اليوم الاربع اللي كان حتى حد ما خدام، حتى حد ما قاري، المسيرة الخضراء. اليوم normalement كان خاصنا نديرو شي activité اليوم انا والبنات، ولكن غتكونوا شفتوا في ال vlog راه صباح جا عندنا livreur من ايكيا، جاب لينا واحد البلاكار بحرا مونطيناه وداكشي كان صعيب، ولكن المهم ساليناه. مراد خرجنا تقدينا، جينا كارفور وداكشي، تقدينا داكشي اللي خاصنا، جينا معطلين بزاف، عيينا ديال بصح. كيف فقنا I think ما سالينا حتى شي 5 العشيه، وفقنا مع ديك 11. Donc 11 فطرنا، قدينا البلاكار، مشينا لكارفور تقدينا، جينا مع 5. وكان عند بالنا كرا غادي نخرجوا نديرو patinage اليوم، mais ما كتبش، ما درناهش، حيت كنا باغي programme كان هو غادي نمشيو للحمام، موراها نجيو نقادو شعرنا وداكشي وغنخرجو نديرو patinage، وحنا ما جينا من كارفور حتى 5. صافي جينا عيانين بزاف، يلا صايبنا ما ناكلو، صايبنا بيتزا جاو زوينين، وموراها مشينا حوايجنا باش نمشيو للحمام وانولينا الخرجه حتى نهار السبت. مشينا للحمام، ايوا ورجعنا ما مشيناش. كيفاش؟ كيفاش. كنا غاديين باش نمشيو للحمام، جمعنا حوايجنا وكلشي. في الاخر اكتشفنا بلي هنايا كيسدوا الحمامات مع 9. كيفاش كتسدوا الحمامات مع 9؟ حنا راه في مراكش 9 عاد كتفكر واش تمشي للحمام ولا ما تمشيش. Donc ما كنمشيو ليه حتى شي 10 ولا 11. درت my skincare، غسلت وجهي ودرت كاع skincare اللي كندير بالليل، راه ديما كتشوفوها. وغدا عندي نهار عامر، غنفيق مع 10، عندي français، ومورا عندي cours ديال l'histoire de l'art، وموراها غادي نخرج مع 4. صراحة ما عمرش بزاف. By everyone else. سخفت، يلا طلعت ويصوني عليا ال livreur وقال لي افتحي وانا نهبط. Cute، زوين. قلت لكم الصباح راني عندي cours ديال français و cours ديال l'histoire de l'art. ما جاتش ال prof ديال l'histoire de l'art. جيت هاد ال vlog كامل غادي تسمعوا غير ما جاش هاد ال prof، ما جاتش هاد ال prof، ما جاش هاد ال prof. المهم سبحان الله العظيم حتى درت ال vlog هاد ما كيجيوش les profs. Donc رجعت ما قريتش ليا واحد الراس، ناكل نتغدى ونمشي la salle. اول مرة غادي نمشي لهداك la salle، زعما اول séance غتكون عندي. وموراها فاش نرجع نمشي للحمام، programmé انا وصاحبتي باش نمشيو للحمام. شوفوا هذيك كي كتطلع عليا. هذا هو ال programme اللي كاين. الا مشيت la salle راه غتشوفوني في هذا ال vlog مشيت la salle، الا ما مشيتش غتشوفوني ناعسه في هذه البلاصه. قبل ما نمشي قريت بزاف ديال les commentaires، فيما كنحط لكم شي outfit كتكتبوا لي في les commentaires في تيك توك هضري لنا على ال outfits هكا في vlogs، قولي لنا منين منين منين. شي مرات بصح ما كنكونش عارفه ال référence ديال الجين ولا هذا، داكشي علاش ما كنجاوبكمش. دابا سولتوني بزاف على هاد البونطالون هذا ديال بابا، شديتو وانا نقصو صافي، ما عرفتش منين هادشي اللي كاين، خديتو من جاد. وهذا ما عرفتش حتى هو منين. ونسيت ما قلت لكم كرا مشيت la pharmacie خديت هادي، قالت لي صاحبتي راه مزيانه الحبوب وحتى les taches، ب 18 درهم من ال pharmacie. عييت ولكن خصني نكمل. دابا اختاريت باش ندير circuit، ماشي اختاريت، خصني ندير circuit حيت اول نهار في la salle. So باقي ليا شوية ونساعد ليا، غندير ديك 45 دقيقة ال maximum ونمشي. Good. هاي يلا جيت من la salle، غنطيب الغدا باش نتغدى، باش après غادي نمشي للحمام. غادي نطيب les pâtes، اكله الشهيرة ديال الطلبه، مع charcuterie، champignons. وني مورا البصله كي كنولي توحشت ماما ولا لا. يلا نكملو. واو فكرت مراكش، ما عرفت علاش كيبان بحال شي تخيلات. تكونوا بخير، تكونوا كتفرجوا في هذا الفيديو وانتم مزيانين مرتاحين، ما شغل بالكم حتى شي حاجه. انا هكا دايره، الحمد لله، ما دابا حتى الان ما شغل بالي حتى شي حاجه، شوية ماشي بزاف. المهم كاع داكشي اللي كنت باغا نديرو درتو، الحمد لله. باقي شي حوايج اخرين، ولكن زعما اللي كنت شاغليه بالي بحال la salle، بحال شي حاجات اخرين، درتهم. واليوم نهار الجمعة اللي هو اخر نهار عندي في ليمبا. عندي اليوم cours 4 سوايع ديال ال peinture، غنديكم معايا of course. البارح مشيت للحمام، كنحس براسي دابا مرتاحة مزيان، شعري مزيان. الحمام صراحة شي حاجة مهمه، واخا ما كانش كيعجبني كاع، كاين ملي جيت سكنت بوحدي ولا كيبان لي الحمام شي حاجة مزيان، واخا ما عجبونيش الحمامات ديال هنايا، ماشي بحال ديال مراكش، ما عرفتش علاش. راسكم بلي كيكريو سطوله ما كيعطيوهمش. حنا في مراكش راه كتمشي كتهزي السطل اللي بغيتي، ما كاين لا كري لا والو. المهم next، صافي دابا لبست حوايجي، داخله مع 2 واقفه. لبست حوايجي، لبست شي حاجه، كاين اليوم الصهد شويه. لبست هاد ال top هذا ولبست هاد la jupe وطلقت شعري، ما درت ليه والو وصافي. this is my makeup وصافي. je pense غيكون هذا هو اخر فيديو غادي نهضر معكم فيه. غادي نوريكم غير ال cours كيفاش داز وداكشي، وغادي نقول لكم bye bye. ما غاديش نصور في السبت والحد حيت je pense غتكون عندي غير القرايه. وكنبغي نقول لكم سلامه، bye bye. نتمنى يعجبكم الفيديو ونتلاقاو في فيديو جديده. Bye. الصهد وانا شفت شي. سنجاب. ماشي كوصف ديال هذاك. هزه هزه هزه. الدخلة ديال.